السلام عليكم. مرحبا بكم في هذه الجلسة التي فيها سوف نقوم بالزيادة من طولنا. أولا، أريد منكم أن تجلسوا في وضعية تشعرون فيها بالراحة، وتنفسوا بعمق. قبل البدء أريد منكم أن تمددوا ظهركم كي يتمدد العمود الفقري، وتجربوا الوضعية التي ترونها في الصورة. إن لم تستطيعوا القيام بذلك فلا بأس. المهم هو أن تشعرون بالتمدد. نحن هنا في هذه الجلسة سوف نقوم بالزيادة في الطول، بتوجيه الرسائل إلى العمود الفقري، مفاصل الركبتين، ومفصل القدم. هكذا سوف يكون بإمكاننا الحصول على نتائج أسرع، لأنها المناطق الأسهل لكي يعاد تركيبها. يمكنكم التوقف عن التمدد الآن وتنفسوا بعمق معي. تأكدوا أنكم تجلسون في وضعية تشعرون فيها بالراحة. أريدكم الآن أن تضغطوا على الإبهام مثلما أوضح في الصورة، فذلك سوف الغدة المسؤولة على فرز هرمون النمو. أثناء الضغط كرروا معي هذه الجمل: أنا أزيد من طولي، أنا دائما أقف باستقامة، جسمي مسترخٍ الآن، أنا أحس بأني أزيد من طولي، أنا دائما أتحقق من وضعية جلوسي، ظهري والجسم دائما على استقامة، أنا أزيد من طولي الآن، كل يوم أنا أزيد من طولي، والجميع يحس، الجميع يخبرني بأني أصبح أطول يوما بعد يوم، أنا دائما أمشي بثقة، أنا أزيد من طولي طبيعيا. عظامي تستقبل هذه الرسائل، عضلاتي تستقبل هذه الرسائل، أنا أحس أن جسمي يتمدد الآن، جسمي يصبح أطول، أنا أعلم أن جسمي يصبح أطول الآن عندما أقف باستقامة، أنا دائما أقف باستقامة، أنا أحس بأن جسمي يصححني، أن جسمي يستقبل هذه الرسائل، أنا أؤمن أني أزيد من طولي كل ثانية، أنا أصبح أطول الآن، قوة تتدفق معك في جسمك، تذهب من الإبهام إلى باقي أعضاء الجسم. تلك القوة التي تشعر بها تجعل العقل يعمل على الزيادة من طولك، فهو سوف يسمح بإعادة تشكيل العظام، خاصة في نهاياتها، فهنالك سوف نقوم بالزيادة من الطول. عقلك يعلم تماما
ماذا يفعل؟ كل ما عليك فعله، كل ما عليك أن تؤمن أنك تزيد من طولك. تنفس بعمق معي الآن، واترك الضغط، لأننا سوف نضغط في مكان آخر. الآن اضغط في قدمك على المكان الموضح في الصورة. أنا أزيد من طولي، أنا دائما أقف باستقامة، جسمي مسترخٍ الآن، أنا أحس بأني أزيد من طولي، أنا دائما أتحقق من وضعية جلوسي، ظهري وجسمي. وتنفس ببطء معي. وكرر معي هذه الكلمات: عظم ساقي يستقبل هذه الرسائل، أنا أزيد في طولي، ساقاي تستقبلان هذه الرسائل، أنا أحس بأن ساقاي أطول الآن، أنا أعلم أن ساقاي أطول الآن. الجميع يرى بأني أزيد من طولي كل ثانية، أنا أزيد من طولي بسرعة. الآن سوف يكون هذا وقتكم لتخيل أنفسكم تقفون بثقة وأطول من أصدقائكم أو عائلتكم. أريدكم أن تشعروا بذلك الإحساس، لأن عقلنا يعلم ما ينتظره إذ ما تحقق لنا الأمر. هذا هو مفتاح التغيير، يجب تقبل الأمر. نحن الآن نتقبل فكرة أننا نزيد من طولنا حتى نستطيع القيام بتغييرات عظيمة. إن في عظامك الآن أنت تحس أنه هنالك هنالك إعادة تشكيل في العظام، بحيث كلما يحدث كسر دقيق يتم تعويضه، وهكذا سوف تزيد من طولك. أنت تتقبل هذه الفكرة وتعلم أن عقلك بإمكانه القيام بأي شيء. أنت هو الذي يتحكم بجسمه، كل ما عليك إلا أن تأمر وأن تتعايش. كل ما عليك هو أن تتعايش مع الفكرة بتقبل وبراحة. الآن أنت تشكر لأنك تصبح أطول. بإمكانك التوقف عن الضغط الآن. لقد اخترت هذا التوقيت لوضع هذا الفيديو لأنه سوف يساعدكم، فعليكم أن تقوموا بهذه الجلسة كل يوم في رمضان من أجل الحصول على نتائج سريعة. فالصوم يساعد كثيرا في الزيادة من الطول. أنت دائما تحصل على ما تريده، كل ما عليك فعله هو أن تطلب. نلتقي في جلسة أخرى، ولا تنسوا مشاركتنا نتائجكم، فهذه الطريقة فعالة جدا وأتوقع منها نتائج كبيرة.